سلام. سلام، كي راكي يا امل؟ الحمد لله، انت ça va؟ الله يسلمك، الله يسلمك. مين امل؟ من المغرب. الله يبارك، مرحبا بك، مرحبا بك امل، مرحبا بك، الله يبارك. اكي لابسه بدعية جزائرية، لا كي مغربية ولكن البدعية الجزائرية راكي لابستها. هذه؟ نزيرها شوي. لا لا، مغربي. بارك، خرجت عليك، خرجت عليك البدعية الجزائرية، خرجت عليك ما شاء الله. OK، بدعية الجزائرية. هاني مغربية، ديتونا الزليت وديتونا كل شيء، خليها في الجزائر، زيني نيتك. OK، نلعبوا جولة. واش معليش نلعب مع اختي العزيزة. واش تديري في المغرب؟ واش تخدمي؟ انا ممرضة، infirmière. الله يبارك، الله يبارك. هي تداوي في المرضى ومخليه حبيبك مجروح يا امل. لا لا، ما عندي حبيب صراحة. يا اخويا. حبيب في الله، حبيب في الله. نعم. حبيب في الله، في الله الحباب. في الله، في الله، كل شيء حبابنا في الله. ان شاء الله الوليد. والله الله يسلمك، الله يسلمك. ربي يحفظك، ربي يحفظك. قولي فضحتوني. الممرضة هي طبيبة ولا فاميلية؟ سيد مو. لا لا، ما يفضحوك والو، ما يفضحوك والو، وما يفضحوك وانا نسترك. راكي مع خوك ولد بلادك. ربي يحفظك، ربي يحفظك. الله يبارك، ما شاء الله. وين في المغرب تسكني؟ وين امل تسكني في المغرب؟ قريب من كازابلانكا، قريب من كازابلانكا، mais ماشي كازا بالضبط. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله. تسكني على برا في العروبية؟ Non non non، مدينة، هي مدينة صغيرة mais قريبه من كازا. انا مشيت لكازا، انا مشيت، انا في 2017 مشيت لكازا. مزيان. الله يبارك. Pourquoi اسير؟ ايوا، واش تحكي لنا؟ اش نحكي لكم؟ واش تحكي لنا الاخت امال؟ انت شنو كدير؟ واحكي لنا شوية على روحك. ديك انت شنو كدير في حياتك؟ انا واش نقول لك؟ انا عايش في مارتيليا، نسكن في شلف في الجزائر. عندي contrat تاع رقاد، راني مسني مع الرقاد 3 سنين، قريب تكمل ان شاء الله. راني عاطي العهد مع المخدة، ما نقدرش نخون العهد. ان شاء الله ونكمل العهده تاع الرقاد ان شاء الله، ونشوف امورها ومن بعد ياتيها الله ان شاء الله. ما شاء الله عليك. شكرا شكرا. غربت. شفت الناس مستنيين غير من الشركات، كاع شفت فتيحة، فتيحة، فتيحة. منير عبد الله عثمان، نبقاش تعاودوا لي نفس ال commentaire، الله يرضي عليك. فتيحة. وي فتيحة، فحسي الفتيحة، غلبيني، غلبيني عليها، طيقيني عليها فتيحة، هذه مرة متجهدة. راني لاقي فتيحة يو. فتيحة كتسمعي فيا؟ ميليسا ميرسي على القلوب، يسعد قلبك. راكي تسمعي فيا العزيزة؟ Je sais pas عبدو. راني مبلوكية. Non، ما دايرهش ليك mute انا. فتيحة كي تسمعي فيا؟ يا دين امها صح خاوتي راكم تسمعوا فيا؟ ندير تكمل باقي 3 ثواني. C'est bon انا. زيكو ميرسي مد. حتى واحد ما غيجي، حتى واحد ما يحيد النظر. عين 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 طلع عين عين عين. صحيح هكا. اه bon، فهمت فهمتك اسيل. والله خالتي الله يحفظكم، الله يغنيكم ان شاء الله. اوه فتيحة شكرا، اوه فتيحة الله يكبر بك يا فتيحة، الله يغنيك، الله يغنيك يا فتيحة، الله يسترك. يا امل هذا مافيا، ودي مانيش مافيا، روح غادي اكتب لها خير ما نبلوكك، وتكتب لها هنا عندي الزمان الزروعات. يلا يلا امل شكرا لك. والله بغيت نسقسيك ولكن قلعتي لي الباف، معليش بغيت نسقسيك الساعة شوية، معليش. Non والله ما قلعت لك الباف وحق الله. انا ما عرفت بالك كان عندي ال bug. Non انت كتهضر كتقول فتيحه، انا كيحسب ليش كتعيط لشي وحده معاكم، ولا انت كتقول فتيحه ما يحسبليش واش معايا. واقف نهضر مع فتيحه المداعمه تاعي، فتيحه المداعمه تاعي مسكينه. Voilà هذا ما كان، mais non ما درتش. تمام جدا. بصح انا سمعتك قلتي لي راني قال لك ال mute ولا شو قلتي لي راني داير لك؟ Non non قلت لك ما درتش لك ال mute، قلت لك انا ما دايرش لك ال mute. يا معليش خطا، خلينا نزيد نسقسيك شوية ونزيدو نجمعوا شوية وتسقسيني كل يوم شوية ان شاء الله. مرحبا بك، راني abonné معك، مرحبا بك. تحياتي كاع لكم الناس المغرب، تحياتي لخاوتي من طنجه حتى للقويره. شكرا، ربي يحفظك. الله يكبر بكم، الله يكبر بكم. الله معك. Hi. Bonjour. Ça va? Ça va et toi? Ça va bien, Philly? Oui. Ça va. Quelle d'origine, Philly, s'il vous plaît? Tu es quelle d'origine? Polonaise. ألمانيا، واو ألمانيا c'est belle، ما شاء الله c'est belle ألمانيا. Tu fais quoi dans la vie, Philly? تندير جولة ما تروحليش قلت لك. Attends, j'accepte. Tu fais quoi dans la vie? Je suis militaire. Militaire عسكرية. تفوت في العامين وقيلا. Je travaille le 2 ans. ما عندكش العامين وقيلا. Ah ouais, où ça? Travailler militaire. C'est bien, c'est bien الحكومة العاقلة. Où ça? شو الكاريطة تاعهم كيزيني. Maintenant tu travailles le كاريطة؟ Ouais. البوكرة عندي ولا عندها؟ Maintenant travailler le كاريطة؟ J'entends très mal, hein. Oui. Maintenant il travaille؟ Ouais. زينة ولا قبل تروح. C'est bien, c'est bien. Tu es marié ou pas encore? Non. Moi, vous cherche une femme comme toi. Mon couple, excuse-moi, ça, ça. Pas moi. Moi, vous cherchez. Une comme moi. C'est pas toi? Non. Toi, trop belle. C'est gentil, merci. Tu es en couple? Non. Tu es en couple, Philly? Non. Célibataire. Bah oui. Merci, 31. Si vous voulez discuter sur privé après? Non. Est-ce que c'est possible de discuter sur privé? Non. عسكرية دي والله ما تحكيها لا عسكر كاع. كاع يعرف القوالب، الحداده الحداده. ما يعيطوا لي parce que مش عارف اذا عيط لي في السناب على هذيك الصوت راح، ما يعيطوا لي في السناب. ميرسي 31. بيبي لي قرصة، بيبي لي كنت تسمعوا فيا خاوتي؟ لي قرصة لازم يفهم. يلا خاوتي يلا غلبوني على ذرع السكريه. تهلا في العسكري وراكي رابحه، آه المصيبة. Comment ça؟ تكوني l'Algérie فيلي خاوتي بعثوا لنا حاجة في ال double، بعثوا لنا حاجة في ال double خاوتي طيقوني عليها. تكوني l'Algérie؟ Non, je connais pas. Mais tu envoies les photos t-shirt algérien. Ben oui, mais je suis jamais allée là-bas. Oh, merci. Merci, Hicham. Merci, Fatiha. Oh, Fatiha. يا فتيحة الله الله، يا أيوة يا البطيعوم. ما شاء الله ما شاء الله على فتيحة، ما شاء الله يكبر بك يا فتيحة، الله يغنيك يا فتيحة. راني كيما أنا بريطانيا. مزينتك. مزينتك يا فتيحة، مزينتك مزينتك.